بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاسم ديالي هو يونس بوسيحي من مدينة مكناس. السن ديالي هو 49 سنة. كنعاني من واحد المرض مزمن اللي هو الصدفية الجلدية. هو مرض مناعي، بمعنى جهاز المناعة هو اللي مسؤول على هذا المرض هذا. مشيت عند أطباء، دوزت عندهم، ولكن بدون جدوى. حقيقة العلاج مكلف شي شوية، خصوصا أن كان خصني واحد ليبرا كدير ب 3000 درهم، 60000 ريال، ولكن بحكم أنني مريض ما كنقدرش نخدم. فاتح على العمود الفقري، يعني كان عندي الفتق l'hernie discale في العمود الفقري، وقفت على الخدمة وما بقيتش تنقدر نخدم، وبالتالي المرض تفاقم عليا بزاف. هذا المرض هذا تيخليك تعاني جانب النفسي اولا، لان كتبقى تتعاني فعلا، ومن جانب المجتمع ان الناس كيشوفوك يعني هكايا تيخافوا على راسهم، ما تيقربوش منك. اذا دابا اللي كنطلب هو انني باغي نتعالج من هذا المرض هذا اللي المدة ديالو هي 7 سنوات وهو فيا. بغيت نتعالج منه. الا كاين شي واحد اللي قادر يمد لي يد المساعدة فالله يجازيه بخير، والله يرحم الوالدين، والله يكبر به. وانا غادي نوريكم تشوفوا هاد الشيء هذا، غادي نوريه لكم دابا نيت. ها نتوما غادي تشوفوا.